لا تطول يا ابن عمي، بخاطري عندك من شان الله. أنا عم بحكي هيك من شان رضوان، عم يفقد لك، كثير عم يفقد لك يا ابن عمي، والله والله العظيم. الهي لبين ما ارجع، خدي هدول المصاري خليهم معك مشان ما تعتازي حدا. حاضر ابن عمي. ديري بالك على الولد وبوصي لي اياه. جلي سلامتك ابن عمي، رقبتك رح تطق. ديري بالك على البيت بغيابي منيح يا ست الشام. انت لا تطول علي تقبرني. ان شاء الله بقبر عداكي بإذن الله، ما بطول عليكي يا نور عيوني. يلا خاطر. الله معك يا نسيم. ان شاء الله بتقبر قلبي شو لازم. خد حبيبي، شو اللي شاغل خاطرك ابن عمي؟ فش اللي بقلبك، مو أنا سترك وغطاك، احكي. ما في شي يا ست الشام، ما في شي، لا تشغلي بالك. آخ على حظي المعتر، بيروح مني رجال مشغول البال، بيجيني واحد مشغول باله أكتر. ليش ما عم تاكلي؟ ايه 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 حاكل، حاكل ابن عمي، حاضر. ها خد هي من ايدي تقبرني. مالي نفس.